مدونة العرب تقدم أعلام القرن العشرين. عمر المختار. عمر المختار مجاهد ليبي، قاوم الغزو الإيطالي لبلاده في الفترة من عام 1911 إلى عام 1931. لقبه الليبيون بشيخ المجاهدين وأسد الصحراء. أسره الإيطاليون وعقدوا له محاكمة صورية قضت بإعدامه شنقا في 16 من سبتمبر من عام 1931. ولد عمر بن المختار ابن عمر المنفي في عام 1858 في قرية جنزور بالبطنان في منطقة الجبل الأخضر ببرقة شرقي ليبيا. كفله أبوه وعني بتربيته تربية إسلامية حميدة مستمدة من تعليم الحركة السنوسية القائمة على القرآن والسنة النبوية. شق عمر المختار طريقه نحو الزعامة مبكرا حين حاز ثقة مشايخ الدعوة السنوسية، فأسند إليه محمد المهدي السنوسي شيخ الدعوة مشيخة زاوية القصور بالجبل الأخضر في عام 1897، واختاره ليرافقه إلى تشاد عندما قرر نقل قيادة الزاوية السنوسية إليها في عام 1899. شارك عمر المختار أثناء وجوده بتشاد في المعارك التي خاضتها كتائب السنوسية من عام 1899 إلى عام 1902 ضد الفرنسيين الذين احتلوا المنطقة، وكانت لا تزال وقت ذاك ضمن الأراضي الليبية. في عام 1906 عاد إلى الجبل الأخضر فتولى مجددا مشيخة زاوية القصور. وفي 29 من سبتمبر من عام 1911 أعلنت إيطاليا الحرب على الدولة العثمانية، والتي كانت ليبيا حينذاك جزءا منها، وبدأت السفن الحربية تقصف مدن الساحل الليبي. يومها سارع عمر المختار بالعودة إلى زاوية القصور لتنظيم حركة الجهاد ضد الغزاة الإيطاليين، فشارك في معركة السلاوي أواخر عام 1911. تولى عمر المختار قيادة المجلس الأعلى للعمليات الجهادية الذي أدار أعظم المعارك في التاريخ الليبي مع المحتلين الإيطاليين، خاصة بعد انسحاب الأتراك من البلاد في عام 1912 بموجب معاهدة لوزان التي تخلوا فيها لإيطاليا عن ليبيا. حارب عمر المختار الطليان لأكثر من 20 عاما مذ كان عمره 53 عاما في عدد كبير من المعارك، إلى أن قبض عليه من قبل الجنود الإيطاليين وأجريت له محاكمة صورية انتهت بإصدار حكم بإعدامه شنقا، فنفذت فيه العقوبة على الرغم من أنه كان كبير السن مريضا، فقد بلغ في حينها 73 عاما. كان الهدف من إعدام عمر المختار إضعاف الروح المعنوية للمقاومين الليبيين والقضاء على الحركات المناهضة للحكم الإيطالي، لكن النتيجة جاءت عكسية، فقد ارتفعت حدة الثورات وانتهى الأمر بأن طردت القوات الإيطالية من البلاد. حصد عمر المختار إعجاب وتعاطف الكثير من الناس أثناء حياته وأشخاص أكثر بعد إعدامه، فأخبار الشيخ الطاعن في السن الذي يقاتل في سبيل بلاده ودينه استقطبت انتباه الكثير من المسلمين والعرب الذين كانوا يعانون من نير الاحتلال الأوروبي في حينها، وحثت المقاومين على التحرك. رثى عدد من الشعراء المختار بعد إعدامه، وظهرت شخصيته في فيلم في عام 1981 حمل عنوان أسد الصحراء. أعلام القرن العشرين.